مولاي. سيدنا الجليل ابو مسلم. شلون احنا اهلا وسهلا، تشرف عزيزي. احنا ودنا نقعد وياكم شوي. بخدمتكم نحن عزيزي، بالخدمة. تشرف بكم ان شاء الله. اهلا ابو محمود حبيبي، نتشرف بكم جبور جميعا. تعال هنا، تعال تعال. اهلا، عليكم السلام. اهلا حاج ياسين، شرف بكم وبكل الجمهور، الله يحفظكم ان شاء الله. نشتكي لله، كل سنة نسوي عملية وتنفتق هذه. الله يسلمك، الله يسلمك، الله الله يسلمك، الله ان شاء الله يسلمك، الله يشافيك، الله الله يحفظكم سيدنا، الله يوفقكم. أهلا عزيزي، الله يزيدك ان شاء الله. الله ان شرفنا بكم عزيزي، اهلا وسهلا ومرحبا. العزيز شرف سيدنا عزيزي، شرف بكم حبيبي، اهلا وسهلا. الله يحرسكم، الله يجازيكم خير الجزاء. اهلا عزيزي، عزيزي فدا لك احنا. الله يحرسكم، الله يسلمكم ان شاء الله. نطلبكم صورة علي حبيبي، اهلا وسهلا. الله يوصل، الله يوصل ما شاء الله. يلا تعال اكمل، تعالوا معنا. استاذ ناجح ابو محمد، استاذ ناجح مدرس ان شاء الله. الحمد لله جلبناك حتى ناخذ صورة. اهلا اهلا، مدرس عربي ومدرس انجليزي. الله يحرسكم، تعال خذ صورة معنا، تعال. مدرسين سوالي اليوم ان شاء الله. حطيت عليه ترى. يلا خدمتكم عزة. شرف الله يبارك فيكم ان شاء الله. احنا ناس بدو. الله يحرسكم ان شاء الله. لو ردت هاي احنا عبارة ابن البدوية هذا العباس يدكم. الله يحرسكم ان شاء الله، الله يبارك بكم ان شاء الله. احنا بخدمتكم ان شاء الله. الله يجازيكم خير الجزاء. نسال الله تعالى ان يغفر.